سلام حبوباتي، اللي اول مرة تدخلوا شاف قناتي ما ينساش الاشتراك وخليكم معايا تروحوا تحوسوا. Voilà، كيما راكم تشوفوا كاين واحد يبيع les magasins هنايا، يبيع les chaussures و tout ça بلاير et tout. راهو داير prix solde، زوج صوالح ب 50,000. ودوك نروحو نشوفو exactement واش عنده. هذا اسمه سعيدي، جاي في Grande Rue هايليك منا. دوك نروحو نشوفو شا عنده وشا نشري نولي معاكم. Voilà، هذيك la vitrine ديالو معروف. Voilà، هادو هما تجي بالوراء. En tout cas انا خير بليها انستغرام. كيما شفتو كنت حابة نشري هادو، mais en fin de compte والله ما شريتهم، شريت حاجة اخرى في بلاصتهم. انا هكذا ياك هكذا انا لا هادي انا ما خيرتش parce que ما كاينش بزاف les pointures. انا دائما نلحق مع التالي، fin de compte خلاص ولو كاع les pointures. J'en ai pris هذا، هذا هذا هاد la couleur نحبها، mais la pointure 30. Voilà، دوكا ندخل للدار ونوريكم qu'est-ce que j'ai pris. عنده تاني البنتوفات، عنده بزاف صوالح ملاح. Mais coucou، voilà، بعد ما دخلت للدار كانت شتيوه زين، نحب نمشي في الشتاء. حنوريكم qu'est-ce que j'ai pris. كيما قلت لكم هي زوج ب50,000، انا j'ai pris la troisième ب25,000. هاي ليك c'est une claquette، هكا تلبسيها في الصيف ولا تلبسيها في الربيع ولا تلبسيها في الحمام ولا تخرجي من الدوش ولا normal في الدار تلبسيها للدار. و j'ai pris هذا، تعرفوا راني لابسه les bas، كما مانيش لابسه les bas نوريلكم كيفاش جاني في رجليا magnifique عبالكم، parce que شوفوا جاي كاع transparent et tout ça. كاين شحال كان يدير 100,000، شريتو ب 25,000. ما انا j'en ai pris sur le grenat، ma grande sœur elle a pris sur le noir. وشريت صنداله، ما عباليش علاش شريت صنداله، ما فهمتش. انا ما نحبش الصنادل وماهوش وقت الصنادل، mais عجبتني argenté من البعيد. قالت لي ارواحي، en plus de ça la pointure ديالي 36، تما نحكي لكم صوتيت عليها. كيما قلت لكم راهم عنده البلايق حاشاكم وعنده les chaussures، صوالح الصيف راه داير لهم solde، زوج ب50 وحده ب25,000. Voilà، روحوا عنده بالك تصيبوا les pointures ديالكم، parce que خلاصوا له les petites pointures، بقاو له غير les grandes pointures. حاجة ملاح قلت لكم ماشي شرط للصيف، الصيف وين راه حيانا ولا رانا حيين ولا ميتين منا للصيف، بصح تلبسوهم في الحمام، تلبسوهم في la salle de كي دوش ولا في الدار هكا تكون عندكم سخانه تقدروا تلبسوا البلايغ. واش نقول لكم، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. و j'ai profité les soldes tout ça، بكم انا وين نصيب ال solde نقول لكم، ما نقدرش ما نوري لكم شي tout ça. وتهلاو في روحكم ونتلاقاو ان شاء الله pour une autre vidéo. ما تنساوش ديروا لي les commentaires و j'aime باش يوصل لواحد اخرين، ومع السلامة tout le monde.